بتتوقع، هي بتكون مع واحد على الجيست عم تتغماله، انت ما بتتوقع كمية الوسخ بوشك، انت ما بتتوقع. وبتكون عم تتغمى وبتنعم صوتها، بكون صوتها مثل الجاروشة مع جيانا في البيت، بس لما بتكون على الجيست اكيد بدها تزبطه، ام جهازين، ام بصمة عين، ام مشح. عملوا وخلصوا، الله لا يسامحن. ايش عملوا لك؟ قرايبينك عملوا لك؟ عملي لن انت وحده بوحده، والله انا اللي بعملي بعمل لن، والله ما حدا عمل لي شيء الا عملت له. حبيبتي العين بالعين والسن بالسن، والله اعملي اعملي ولا تخافي من شيء، والله اعتدوا عليهم بمثل ما اعتدوا عليكم، والله لا اعمل في ابوهن واهلن. اعملي لن يمي عليهم، شحدي عليهم، والله انا شحدت عليهم خير الله صار، والله باخذه ولاي بروح بتغدى فيه، بشتري اكل ولبس، شحدي عليهم. قولي لهم معاقين جلباب مريضين، افتحي ليفك للمساعدات واشحدي عليهم. يا عمري مين ليه مين حقق الهدف؟ تعالوا اشوف مين حققته، اكتبوا لي اسمه. يا عمري ننوشة لو عندي كان بقول ناني، الله يرزقها الهي. منورتي ام الاسود، فوتوا فوتوا لقوا لكم نظرة بالمعرض وشوفوا لي منورتي شو عاملة بالمعرض، فوتوا طلعوا ورجعوا لعندي وصلوا على النبي. الله يحميها الهي. أنا جوزي ما عم ياخد لي استدعاء روان استدعاء على المغسلة، ما عم يرد علي. عادي دقي للمغسلة يجوا ياخذوهن، ايش بده يشيل هو كمان؟ تشيلي السداج يصير له شيء امه تفضحك. قومي دقي للمغسلة، انا كنت اخذ رقم السمان، قال له اعطينا رقم اذا انت بتوصل للبيت، اخذ رقم المغسلة، قال له هات اذا عندكم كرت مشان ادق لكم، خدي رقم الفوال، خدي رقم اللحام، خدي رقم، ما بتعرف واحد بنقطع، دائما انا عندي ارقامهم كلهم مسجلتهم. والله دقي لهم قولي لهم تعالوا خذوا السجاد، حطي لهم اياه على الباب وبجيبوا لك اياه بتوقيت اللي بقول لك عليه. ليش ليشيلوا هذا اللي عندك هلا؟ دخيل الله، ليش بتوكلوه على كل شيء للزلمه؟ ليش بتحملوه فوق طاقته؟ اشتغلي انت كل شيء، والله كنت على ظهري اشيله اروح واودي واجيب وهو نايم. يعني ما انشح عادي مدي بنشحه اذا ما بده، او اذا مشان المصروف عادي كنت امده بنشحه، والله ولا المه، يقول لي لا تغسلي خلص اعيفه. ريحة البيت كلها صنين، اخلي ايش بدي اسوي، هيك بده. نحن دائما دايرين على السترة. الحمد لله تمام. ايه ما برضى ادق لحدا، عقله صعب حقه والله، بشك فيكي حبيبتي. طبعا بدي اقول هدول اجوا شالوا لها السداج، الله اعلم ايش عاملين عندها في البيت. طبعا لو انا جارتك كان بقول له انتبه انتبه، خلص خيتو ما بده لاجرك، لا تغسلي، عيفي بنشحه او دقي لامه، مالك غير امه، امه هي نقطة ضعفه. قولي لها حاسه في سحر علي وعليكن، ما بعرف هالسداجه هي والله كل ما هي خد كبيا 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 خليه يجيب بدالا. انا مرة فتوح اول ما ولدته كان اول ولد لإلي، فرحانة عليه، راحت امه عملت لي 40 خرقه وبعثت لي اياهم معه، 40 خرقه، قالك يا السكر او شوالات طحين، وقصقصوهن وحبكوهن وبعثوا لي اياهن. بعدين قلت لها يوم انا ما بدي خرق، في حفوضات العالم كلها عم تشتري حفوضات، قال امي خلص كبيهم، كل ما تجمعوا كبيهم قولي له جيب بدلا. قلت لها يوم بيتي، قال الله اجرك خلينا نخرب، اللي بحبك بضل. طيب ماشي، اشيلهم واكبن. تقول لي خادي اللي بحبك ببقى خلص، لاني ما بعرف افرشي خرا، افوت على التواليت اخذ فرشاي معي وافرشي. ليه ماني مجبوره والله، وشي يحبحب كان اولي يحبحب وشي، كل ما افوت على التواليت افرشي اطمس بخرا العجيان، ما اعرف، او اتزحلق بتواليت. نقول له خيو ما عم يزبط الفرشي معي. انت هلا يعني كنت عند اهلك يجيبوا حفوضات؟ ايه والله كان ابوي يجيب، امي تحفظهم بقمصان ابوي مشان يجيب لها حفوضات، ربته لحتى جاب حفوضات.